ويلي يابا، بعدين هناك براحتي. والله يلا، وعلى بشيش ترى مو عليك. طيب شيشين، طيب شيشين يا محسن. هذا الريزولو ما اريد انا، عم ما اريد، عمي ما اريد، لا من ايدك ولا من ايدك عمي، ما اريد لا ذوق ولا هاي. عوفوني بحالي بس، عوفوا بس، سكتوا عمي، كل شيء ما اريد، ما اذوق. راسي قام يوجعني يمه راسي. ها بشيشين طيب. ها نفس الريزو هذا اللي سويته اني؟ لا. هذا حسين؟ ايه. الريزو سويته انا هم طيب كان. لا مو طيب. ثاني. ايه هم طيب. طيب لو مو طيب. شوية. ماما اريد بيبسي. قوم اخذ بيبسي بالثلاجة. ما اقدر. طيب بيبسي وياك علاوي. كمل. انا بالخمسة. يا هو. انا بالخمسة اضرب. كمل. هذا ما ادري شو اسمه هذا الاكلة، هاي الاكلة شو اسمها؟ فاصوليا. فاصوليا؟ لا. هاي شو اسمها؟ هذا صاج. صاج. هاي البوتيتا يسمونها فنجل. لا لا، هاي هذا المايونيز، هذا finger، هذا صاج. حطي لك لها. ترى هاي بوتيتا بشيشين ومقشرين ومسوينها. بيدي فتحته. ألف معسل. إلا تشريبه. طيب. مو طيب هذا. شوفوا شوني واخر على خلي يشوفون شوني. هي وزونتها ذاك بيدها. خطية تحب الاكل بيدها، هي فهمت لي. خلنا نراكم شوني. هي وزونتها. أنا بالخمسة. بالعافية حبيبتي. ليش تضرب؟ عظام. أقوى عظام بالعراق. طبعا المحافظات عظامة. يا الريزة الأحسن هذا لو اللي سويته أنا الظهر؟ عظامة. ها؟ يا هو الأحسن، أنا أقول الريزو مالتي اللي سويته أنا الظهر أحسن. ما أريد أذوق أنا، بس أنا سويته أحسن. أنا شفته. أنا شفت نايم. ما تشمت طيب. ما هي غلط. ما تعرف اللي بس اللي كانوا ورا لوين يروح. هاي جعفر نار جعفر. هاي البزازين هم تريد ريزو. ايه. قلوب بنفسجية. ليش بدك تعمل؟ ليش تعمل؟ طيبة. عمو ليش؟ عمو ليش الطيران العراقي؟ عمو قصة. اكل بشيشين يا طيب. هاي لو هذا بالماعون؟ هاي. جو هذا مو بلحم؟ عبالك خربان. عبالك خربان؟ لا من زمان مسوي. يعني قديم؟ بارد. لا. عيب. بعد لا تطلبون من هذا المطعم. بس طيب. يعني هذا شو اسمه؟ ليش تقول عبالك خربان على وتقول عبالك طعمه خربان؟ هذا طيب. ما ادري نعطيهم قطة واحدة لشنو؟ اثير صدق هذا طعمه خربان اثير. ما اكل يمه ما احبه. ها طعمه خربان؟ علاوي ليش تاخذ وتمسح شو اسمه بجوا الشربايه؟ قصدك الكاميرا. طيب البزونه، طيب البزونه. تدري ليش ذبيته؟ ايه؟ ايوه. كسبايه شنو لك؟ هذا كسبايه. ها. فوقي من فوقي. ايش ما ادري غير انتم تردون الا من المطعم، قلت لكم يبيعون خربان. انا اسوي البيتزا حسين. شو البيتزا؟ الله يسلمك. صاج. صاج. لا اريده. عم ريزو هن تمنات وحاطين لي من هذا الكاتشب. لا على الدجاج. انت مش قاعد ذوقي. شو ذوق لنا؟ ما تذوقي. خلي البنات يشوفنا. طيب شكله؟ بس تعال ذوقي. ما اذوق انا عمي. اكل من عنده بس شوية. يما ما اكل. بس شوية. ضاقتها. ضقته ضقته ضقته. يلا اكلي اكلي. بزونة ذيك تاكل. يا طلع السمك شو اسمه؟ طلعت اكلته لو طلعت ذبيته؟ ما ابي بس عظام. حبك. شنو؟ ها بشيشين ردت روحك من اكلت الريزو. شيشين. شنو شكو؟ حامض وحلو. انا هذا جدي. راح يطشر الصينية، راح تطشر. شيشين راح يطشر هذا الماعون مال شو اسمه. قال لك ما تصير. عرفتي ولا شنو؟ اعرفه. حرام حرام نعمة الله قدامك. وش صفة؟ ما ادري. ما شايفين في البيت. هيك يتونسون ويانا. بزونة تتهمش الريزة شلون منك؟ شوفيهن؟ مش هذا الولد. شكو عليه ما تعاركون؟ عليه ما تتعاركون عليك؟ هواي هذا هسه ما تاكلون هسه يظل. تمام. يا خاشوفي. كان شنو شو هاي وحده تكتب له بخبز بخبز. ما ينوكل الخبز، هو حاطين له هذا غير صمون ما ادري شنو. هذا لحم علاوي لو شو اسمه لو دجاج. هذا اللي بنصه شنو هو بنصه هذا؟ قص. قص بنصه؟ ها؟ هو القص طعمه خربان؟ ما مستوي زين. ما مستوي زين؟ وشيشين بعد ما تشتري لك. صدق ما معدبته. ما باكل هذا بعد. شو بالصورة طيب. بصل. حطي له بصل. طلع لك طشرته هنا لا قطعك تقطع. يقول بالصورة طيب يعني طعمه مو طيب؟ بالصورة يطلع حلو هاي. ايه؟ يجيبوه مو طيب. هسه مو طيب هو؟ اعطيني انا اكله بشيشين اكله؟ هاي شوية لي هاي الحد لي. هاي شوية لي غير؟ لا هاي لي شوية. هاي شوية لي خلي لي. تعال ماما هو تعال. عماكم يا ما اريد انا ما اريد عمي لا تعاركون ما اريد. ما اريد عمي لا تعاركون، لا تتعاركون ما اريد عمي. هسه شوية واكل هسه شوية واكل عمي. شو الحنينه يقولون؟ يلا تعال خلينا ناكل ريزو وياهم. علا وخر منا وخر، خلينا نحط الموبايل قضوق الريزو. وخر وخر لا تحرك موبايلي، خلينا نشوف الريزو هذا طيب ولا لا. okay تاكل ويا تمنى عصير؟ لا يا بابا طبعا عطينا الريزو بالعصير. طيب زين يعني بس نفس التمن سويت انا. بس طيب ويا هذا ما اعرف شو اسمه. انا ما اعرف شو اسمه. يلا اكل حلو. تعال وياي. شبعت. شبعت ما تعشيت. اكثر شيء سمك. عارف الدجاج والدجاج والبيتزا والكباب وكنتاكي ها والسمك. شو البزازين شلون متمة. وحيك من اولي. حط خراصة. سوي قصيبة شاش حتى. شو وخرة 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 هيك. اللي بعد. هذا وزن. تاكل الريزو مالتش. هاي والله هسه هذا هاي ليش هيك ترى شربت شنو عظامه؟ هسه البزونه كلتها. ما طشت ولا تم هاي. يا حماية. ما بشي شيل. هذا لمن اشتريتوه نذبه شني؟ انا اريد انا. تقولون مو طيب خربان. انا اريد انا. اللحم ما مستوي زين. اللحم ما مستوي يقول علاوي. اثير صدق هذا لحم ما مستوي زين اثير. ما ادري يقولون اللحم مالته ما مستوي هذا الملفوف مثل اللفة. لا طيب. خاف هو هيجي. طعم الكباب. طعم الكباب يقولون. شو هذاك ما طيب؟ اي. مو طيب هذا؟ مو كلش. لا تحسين بيه خربان لا تاكلينه ماما، تسممين. عطنا بعد. اذا تحس بيه خربان لا تاكلونه. ما اريد. رجعه. مو طيب؟ مو طيب شوفوا ردته لو طيب شكلته. طيب. عضعضوه وعافوه. ايوه شوف الصوت طلع. المطعم اللي طلبتوه من عنده بعد لا تشترون منه اذا مو طيب. مطعم بغداد. وخا اكله شاي من عرفتوا بس قتلت ارواحتكم حرامات. اذا هيك ما تاكلون ليش اشتريتوا؟ شوف شلون عضعضوه دبوا. قتلوا ارواحتهم. طعم طيب وهذا شو اسمه ما ادري ايش سموه وهيك. شو كم اكلتوه؟ خلنا نذوقينها والله زينة هاي. يقولون اللحم ما مستوي. ما خربان لا ما بي شيء. هو طعمه هيك. ما بشي شين. نوم نوم. وين بكيت؟ شو يعطيك؟ وين خليني؟ ضمك بالثلاجة؟ ضمي بالثلاجة. خبل. خبل؟ بالعو. يلا. خبله. لا بس على هذا تقول طيب هاي بلحم اكلت طيب. هواي بس شبعت. ما مطري. عرفت شو واحد. اقوى عظامه. ما يدور وراك. لبسك. تردين رندة؟ هذا طيبات. كذي مو طيبات كلش. يقولون اللحم مالته مو زين. خربان ما مستوي زين. حق اليوم. صدقيني يقولون لحمه مو زين ما مستوي، يعني صدق انا كذي يعني. ناخذ الجو خرج ما حد. نعم مكبوسه. بعد. حبل. ناخذ بطل. ها زين؟ وش طعمه؟ اخذ من هذا، اخذ من هذا. مو طيب كلش. كلش مو طيب. مو طيب يقول خربان. طيب. ها. حتى كله. شو خلنا موبايل كان كسر شو. عندك لي بس اقعد بس اقعد. عشان. هذا تاخذ شوي من هذا. شنو طعمه؟ لا تعطيني صبعي. من هذا. اخري. اخري. اخذ منها من هذا. بطاطا. ها زينة؟ شلون قاعدة شلون خل تاكل. بس خل. يمشي عنده اخري. اجي تفسي. طيب والله. ما في يسم بالعصير. مو ما في. من ابغى ماما عندي علوي. شبعتوا؟ شبعتوا لو لا؟ لا. شو القضية مو ما شبعتوا؟ ضربتنا بيتزا. يردون بعد. كذابين ما ياكلونه. هذا مو زاد؟ هذا مو طيب. هذا مو طيب. حاطين اسم بالعصير. شربوا بيبسي، حاطين بيبسي بالثلاجة بارد. بشيشين يقولون حباب وعاقل، يا عاقل بشيشين، هذا بشيشين. متلوك. بعد سوى بالشباية. ويا يا ابويا ولا يموتن. ويا المتابعين يموتن شيشين. ويا ولا عياط. ويا ويا ولا يطيح البيات. يقولون رنده ماكو، يسألون عليك رنده. ليش موجودة؟ موجودة هاي قاعدة يمي. أقول صدق وين حطينا عنبات؟ عندنا عنب، شنو جيبي عنب من الثلاجة؟ عنبات عنبات. أثير هاي كهرباء؟ اي شغلة ثلاجة. سلة العنب ما هي بالثلاجة؟ شو وين راح سلة العنب؟ بالثلاجة يما جو آخر شيء. شيش نشوف لي سلة العنب. ها شنو ياهو كذاب. هاي كانت هنا، هاي كانت هنا. المطعم السيف. هاي هنا، هاي هنا نلقى. تمام. طماطم بالعصير. شنو حاطيك طماطم بالعصير؟ حطيت طماطم بالعصير. يما حرام من يشبعون نقول الحمد لله والشكر يا رب العالمين، قول يا رب زيد النعمة. حرام يما اللي ياكل يقول الحمد لله والشكر. شلون تفتحونه؟ جيب وخلاه ايدك وسخة. ايش بيكم يما؟ ايش معكم الزاقطون؟ والله ياكل ويزاقط. اول ما يخلص لازم يحوس. كرر نايم؟ تعشى. ماكو محل يفتح. عزيزي الوالد مسحب الوحدة حصير. ب اثنعش الا عشرة. هذا يتشابه خلاص الجولة. ما عندي دينار. شنو هو؟ سوي. شعبية. هاي شعبية من المتابعين. شعبية شعبية. شعبية شنو يعني؟ بالبوك. يعني دعم؟ ايه. ومن يدعمه هذا؟ هم المتابعين. ماما حط حسابك هنا. انا هو يدعمه هو ما يدعمني. حط حسابك هنا خلينا نراويهم وياه. يا الشعبية خلينا. حسابي. اي. لا ما يدعمه. خلي يطبوا لك البنات يلعبون وياك. يودي لك شعبية. هو شنو الشعبية يعني؟ يعني يودوا لك ورد علاوي؟ ها يبي ورد. ها يعني البوبجي بيدعم. ها علاوي؟ لا ما بيفهم. اي بس تقدر تلعب بين تشتري بين هدوم غير هدوم مال بوبجي. بس في الجولات العب جولة في الوقت. يضحك علي بس اطلع. والله صارت البوبجي وقصة البوبجي ما اعرف ولا لعبتها ولا اعرف لها. حرام حرام وكان اعرف الالعاب البوبجي، صارت وخلصت والوادم لعبتها وملت منها ولا لعب البوبجي ما اعرف لها. تعال وانا اشوف ماما. هو مسكين شده. ها ترى بوبجي. هاي مالتك؟ اي هذا مالتي. هذا البوبجي مال علاوي. وين ال ID هذا؟ هذا ال ID مال علاوي البوبجي. هذا واضح اتشين بنات، هذا البوبجي مال علاوي. بوبجي لا ال ID مو بوبجي. شو مدرينا هو هذا. بابا شنو باي خليه يختفي. شوف هذا طقه. كرار بغرفته، بغرفته كرار. على الشارع. عمو خلينا نكمل كذبتنا. خلينا شو نسوي ناكل؟ واضح اتشين بنات. علاوي ما ادري واضح هذا البوبجي ما ادري لا عندهم. خلنا نمسح الكاميرا. اطلع برا لا قطعك. شو عندك تلعب بالكنتور؟ يلا هذا البوبجي علاوي، يلا شافوا البوبجي مالتك هاك. يلا تعالوا كلتوا لمو هذا لك طشرتوا. يلا بساعة هذا كله تلم انت وبشاشين طشرتوا نعمة الله. يلا مو كلتوا كل ما تعال تعال يا شادي تعال. يلا لموا هذا ياكل كله طشرتوا بساعة. ايش دخلني؟ وهاي القواطي البيبسي طشرتوا هنا. يلا لموها يلا ما لي دخل بساعة بساعة علاوي. يلا هذا التمن طشرتوا. يلا لو بعد لا حد يطب غرفتي. احبك زوات عيب. لما يلا بساعة لموه. بثاني شيشين انت ويا لموه. يلا يلا اذا ما تلمونه هذا بعد لا تطبون الغرفتي. يلا يلا وش قوموا طلعوا. شوني ما اكلت على الشربايه بس انت تنظف الشربايه لو بعد لا تطبون غرفتي. البلازما راح توقع، البلازما راح توقع. اطلع لغرفتك بعد لا تجي. اكلت وزبلت بعد لا تجيني، وانت هم بشاشين وياه بعد لا حد يجيني. يلا لا حد يطب لي بعد، انا على الوالدين يجيني. هاي اكلوا وزبلوا ومشوا. شوفوا شوفوا لا هسه انا انظف الغرفه. يلا كلوا وزبلوا وطشوا غرفته ومشوا. الموبايل راح يوقع، هذا الموبايل راح ينكسر ذاك، ولك ذاك على الكرسي راح توقع البزونه.